السلام عليكم شباب، وياكم احمد جوست ورجعنا لكم بحلقة جديده. طبعا قبل لا نطب للمقطع، okay، قبل لا نطب للمقطع، انا ادري طبيت على مود العنوان اللي انتم تحبون المشاكل. المهم طبعا شباب، كنت بفترة امتحانات وقطعت عليكم كلش هواي، فانا جدا اعتذر حبيبي والله، وان شاء الله راجع لكم رجعه قويه. طبعا صورت فيديو البارحة وحكيت نفس هذا الحكي، فغلسوا اذا ايه okay. فيلا خلينا نطب بالمقطع. تعال تعال تعال. السلام عليكم، شلونكم لا. الشباب؟ تعال اقعد. يلا، مو مشكلة. اي. اليوم الفيديو حريقة. حريقة شنو؟ باو، احكي عراقي لا ارقعك خلينا نطب باول مقطع. ايش طببك؟ ايش تطلع برا؟ شنو جاي يبكي الباب؟ طبعا شباب، خلينا نفوت باول مقطع هسه، وراح نطب ويا الاعلامية الصغيرة ايلين. طبعا هاي ما اعرف شو مربعيها. خلينا نفوت بالمقطع. أغنية الست المحبوبة جيهان هاشم اللي مثلت كل امرأة وبنت قوية. أحبك كوما ست جيهان، تحياتي إلك الإعلامية الصغيرة إيلين. أرفض أصنف ضعيفة، ملكة وما أقبل الدور. بغض النظر عن هذا الار مالتها، يعني شلون جاي يشوف؟ ركز بس على عيونه، بس افتح افتح. شنو هالمغثه؟ ها؟ شلون جاي يشوف؟ والله مسويه هيك. لا لا، بدون تنمر، بدون تنمر. بدون تنمر، ولو هي ما ولو اعرف هي يعني ما اعرف هي شلون، استغفر الله. يعني هسه ليش تتنمرون؟ والله العظيم تريد يعني تريد مقطع على اليوتيوب راسه خير؟ إيه. لا تتنمر على وحده يعني خشمها كأنه كبه تم. يعني انا ليش جاي ارقص على المقطع؟ ما ادري. okay. من الحموضة. يعني تطلع لك بهالشكل يقول لك لا تتنمر، والله ما اقدر. بعد عندها مقطع خايس، وينه؟ يا خلقة غير. طبعا شباب، مثل ما شفتوا هاي الغثه، هاي الغثه لزموها وقتلوها مرة بمدرسة، لزموها طايحة وحفحفها، فتعالوا خلينا نشوف المقطع. خطيه. السلام عليكم، اليوم احنا تعرضنا الى الضرب والتعنيف والتهجم من قبل اولياء امور مدرسة الطيبات ومنعونا من دخول مدرستنا. احنا شنو ذنبنا يسوون بينا هيجي؟ وحتى ضربوني وجروا شعري ووقعوني، ومو بس اني، غيرها وغيرها، غير الطلاب كلهم هيجي صار بيهم وتعدوا عليهم وتعدوا على مديرة مدرستنا وكل كادر مدرستنا، مدرسة المتوكل. حل طبج مرض. لحظة صمت للاساطير اللي قتلوها. اصفق لكم والله، اصفق لكم. thank you من كل قلب ما تتشيب. okay، راح اطببكم بمقطع هسه. المقطع هذا ما ادري شو وصفه هذا البشر. كنا اول شيء هو كنا بعيدا عن كل شيء. زين انت شو تحكي وتبغى هيك؟ من هو؟ هذا عن ولد. شلونك منتظر؟ هي بعيدا عن كل شيء انه هو يدور تعاطف الناس، ما اعرف يعني شنو الهدف قبل لا اذا ترجع. تاكل عوف الاكل وشوف، يلا. okay، اول مقطع وينه اليه هذا؟ بسم الله الرحمن خطرت البكي. الرحيم. okay. كأنك يا زهراء تتأذين بشهق الهوى أمه. مثل ما جاي تقرون، بمكان ما تضحك عليها وتعيشها باحلام وردية، خذها وسويها حلالك وصير رجال. okay. خذها وسويها حلالك وصير رجال. okay، لهنا انا ايه. سبحان الله، بس بعض هسه راح تعرفون ليش انا احكي عليه، حتى لا احد يجيني بالتعليقات انت ليش تتنمر على العالم. okay شباب، بس بس شو مسوي فيه؟ خطيه والله خطيه. باوع، راح اراويكم مقطع على اللي هي حلال المفروض يعني. اكو بنية هنا بالتيك توك اسمها اللي يعرفها شاف حسابها، بنية كلش لطيفة. فضل اقول لها انت بس نامي على ايدي وخلي اشوفها نيابة رد يعبر عليك. ما كذب الولد، ترى صدق كان رقيه. غير نامت على ايدي. ايده اعظم ساونا بالكون يا. اعظم ساونا تصير اذا نامت على ايده. والله ترى هسه لا والله بعيدا عن التنمر، يعني هسه هو قال هيك على اساس يعني هي هاي اللي يريدها احلام ورديه، مو؟ احلام ما شاء الله. هاي احلام الورديه؟ احلام ورديه، هو الفيديو اسود وابيض. لا هذا الفيديو. المهم هسه شباب هو تغزل بهاي، okay لهنا okay كل شيء تمام. يحبها. لهنا كل شيء تمام. عيني وراسي. راح اطلع لكم مقطع راح اطلع لكم مقطع هسه حتى تعرفون انا ليش جاي اغلط عليه وليش جاي اسب بيه. هسه راح اطلع لكم مقطع حتى تعرفون شو وقت طلع. يلا. طخ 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 طخ. يلا. باع بس باع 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 باع. بس ما تطلع بعد جمال خرب الاسم. ترى خطيه بس باع الله شو مسوي ايش بيه. قد متفاني والقرار طلع من الاسلام على مودها. وهذا ايش قد ينحر. استغفر الله، هو بعيدا عن الكفر يعني اللهم لا ذنب لنا بما فعل السفهاء منا. الله. لا تؤاخذنا. لا تؤاخذنا؟ لا تؤاخذنا إيه. استغفر الله، طلعت من الاسلام على مود رجعه للاسلام. المهم شباب هذا لا احد يجيني ويقول لي الولد تاب وما ادري شنو. هذا البث تقريبا قبل اسبوعين لان هاي البنيه طالعه ويا احكي عليها لو لا ما يحتاج، هو الله مكفي وموفي. نحن نقدس هاي البنيه طالعه وياه قبل اسبوعين هذا البث، وذن الفيديوهات كلهم قبل اشهر، قبل بمحرم. هو دا يعبر عن حبه يعني wow يعني بس تخيل يا تدري شنو التفكير مالته؟ بوع الجمال استغفر الله. هذا ايش قد كافر. لك لا. لك هو شنو هوي؟ لك هذا كفر على مودي، خل احبه خل احبه هسه ضروري لازم احبه هسه لازم. ما دام طلع من الاسلام. ما دام كفر على مودي لازم احبه. والله ضلع زربه عليك وزربه عص. زين هو ليش يقيس الحب بالدفو يعني؟ ليش ما يجيب له بطانيه وخلاص يعني؟ ايش حكيت؟ كل خرا كل خرا كل خرا كل خرا. قال ليش يقيس الحب بالدفو؟ ايش عليه الدفو؟ لا مو هو يقول يا برد يعبر عليك. اولا الحب ينقاس بالبرد مو هذا معلق بالفيديو ما نرقي بعده. طفت الكهرباء. لا تذرني أيها الساقي رحيقا. الله. طاح حظك عباله. استمعنا لهذا الصياح، خلينا نكمل الفيديو. طبعا ما اريد اغثكم بعد اكثر. هاي شفنا مقطعين وشفناه شلون لا ما اريد ما اريد. لا خي ولي. غثهم حتى يعذرونه. خل اغثكم بعد شباب. الساعة 5 الصبح يوميا نظف مطعمنا على الأجواء الحلوة على مود العصر نفتح ونسترزق. إذا أنت نظيف صدقني راح تبيع كمية ويجيك رزق من حيث لا تحتسب. أول شيء هو يكفر. ثاني شيء باع على المحصنات. ثاني شيء يباوع على البنات. شلون بنات؟ وشلون بناتهن؟ هو على الرقي. رقيها. وهاي الثانية طالعة ترند ما أدري مين. هو على السكين شلون يباع على بعيدا عن كل شيء. اذا انت نظيف زين يعني شو وقت تسبح؟ بعيدا عن الافطر طالع جوا لان هاي منطقه ظليه صايره هنا. جايب من البيوت الزجاجيه؟ إيه. هذول بيوت لحميه. دقيقه شنو؟ ايش بيكم اللي لا تكتبوا له تعليق اصلا. شنو الخيسه هاي؟ طلعت الفيديو مالته هو بالبث؟ طلعت الفيديو لا صار ساعتين نحكي. لا. كل خرا كل خرا كل خرا كل خرا. شباب هسه راح اطببكم بمقطع full خايس. مزيكا. ها حبيبي حبيبي شنو؟ ها قلبي. سوي ال mute، سوي ال mute. معك. حلوة مو حبايب؟ هو تفص فيها بس حلوة. يلا يا زيكو. قلبي. الو زيكو باوع راح نفتح بث مباشر، اريدك تشفص، اريدك تشفص تقول ها حبيبي حتى المتابعين ياخذون الفيديو ويقولون علينا لك اخ لك شنو المغثه، لك شنو المغثه، حتى نصير ترند هاي الايام، حتى نصير ترند، حتى نصير فيك جاي تطلق. الو زيكو باوع كل الو زيكو الو زيكو راح افتح بث هسه فد شويه، اريدك تدري شو تسوي بالبث؟ اريدك تجفص وتقول ها حبيبي حتى المتابعين ياخذون ويصمموننا، وانا راح اسوي روحي مصدومه هيجي وهيجي راح روحي من الصدمه. خوش؟ يلا يلا تعال بسرعه تعال بث. شباب مقطع جديد الزيكو وهاي الميكو. الميكو. الو. ها زيكو. شو زيكو؟ ها حياتي. اي، غصبا ما عليك. غصبا ما عليك؟ انت احترم نفسك لك ابن الحلوة. عمري. ها. عمري بنت الحلوه. عمري ابن الحلوة، اقول لك زيك تعال لل live. جاي جاي، بس هسه خلنا نشوف هاي شكو. شنو شكو؟ هسه تجي، اريد. زين، هم شلون اكو جاي يتفاعلون يوم يعطون يعني نجمات؟ ولك بابا هذول. شلون؟ مصطفى، لا تغثنا الله يخليك، اريد اكمل المقطع. لا لا، هذول شلون اللي جاي يدعموهم على شنو؟ مصطفى، لا تشوفوا ذول، احتمال يتابعونا. مصطفى، صدق ذول احتمال يتابعون. تحياتي لهم حبيبي والله. نشيد الأرمي جديد كمنا بدون قائدنا، كيم جي وسيمنا مين يونجي قطتنا جون هوسوك أملنا باك جي مين موتشينا كيم تايونج ضحكنا جون جونكوك أرنبنا BTS. اخ، لا. طبعا شباب، مسرحيات العراق رحمه للكعبه خلوها داخل المسرحيه، لا تطلعوها للتيك توك، ما نريد نشوف هيك شيء. هسه راح ارويكم مقطع، باعوا باعوا. هلا، وش بيها المعجونية؟ هلا، يفتر علي ال1000 دينار الجوزي. الضحكة مالته. والله ماكو شيء ضحك. الضحكة مالته. اسمه هذا السمين. يو. هذا الرادوح. اي لك خرب انه ضحكته ضحكني والله. يعني والله العظيم ما اعرف، احسها ما احسها اهانه، ما اعرف، يجوز هو يجوز بالمسرح شيء عادي، مو؟ ذكرت الضحكه. تعالوا باعوا، هاي نموذج من الشخصيات اللي يتواجدون بالمسرح. سجاد، هاي شركة الوسام اللي قلت لك عليها لتعليم السياقة. كاكاو، يعني شنو ولد يعلمك سياقة؟ كاكاو. كاكاو. غير كأنها. سياقة على اساس انا ما اقبل. اه يا حبيبي. خرب بعد ما والله لازم اتدمر. ايه. عندي مقطع، اتذكرت عندي مقطع، هاي البنية طالعه بلقاء، فالمقدم جاي يحكي وياه، او اقول لك شوف المقطع شباب. مثل ما شفتوا الخيسه شباب، شفتوا شلون سوت له؟ فحبيبي والله، يعني انا ما انتقد احد اذا ما القى شيء خايس عليه. لا، هي صدق، هي باوع، هي ما لا، حبابة والله، البنية كلش حلوه، امانه الله. جلد النمر. تغار علي؟ طبعا. يعني ما ادري شو اقول لك حبيبي. باوع، اولا عندهم كادر نسائي، وثانيا هاي الشركة مختلفة عن باقي الشركات. What? حكي مال واحد راكض وراه كلب، اولا ثانياً، شنو السالفة؟ فيمكن لعبه طوبة قبل لا تصور هذا الاعلان. بس عين عين. اولا عندهم كادر نسائي، وثانيا هاي الشركة مختلفة عن باقي الشركات. شيء في جسم الإنسان من حرفين، إذا قلبته يعطيك معنى شيء ثاني في جسم الإنسان. هذا. شنو قبله؟ نفصلت الام والبنت على راسي. قد حلو، يعني هو ما حد مقلبه خوش. شوف حبيبي، ما اعرف شو تريد احسبها احسبها، يعني تعتبره تنمر، تعتبره انه شلت. بغض النظر عن انه هو كاتب من حسابه يعني الثاني انت هيجي. باش كاتب هلا اغنية تحبوها، انا امي شافت صورتك بتليفون وقالت ايش قد حلو، قلت لها اغار. تدري هذا شو مسوي؟ هذا هو كاتب الروحه حتى اللي الطابات على ال story مالته يقولون لك هذا شنو؟ لك هذا ايش قد ثقيل. ويلي الله. لك خرب يومه، شنو قبلني قبلني. تعلمت. مصطفى، تعلمت منك. من كل شيء باعش كبر هو ما يصير نتمر، مو؟ عدتها مرتين طلعوا وما حد ضحك لك. هي شنو ليش كبرها؟ قصته. وين قصته؟ باعش كبرها غير قصته مقوم. صغيره، باوحه باوح. اصلا يخوف مصطفى. ترى حلو، بس احنا قصته. لا لا، هو حلو واحنا حلو الولد، يخبل. يابا خلي اعطيه القناع مالتي والله. انا يخبل. انت شو تريد بالضبط؟ لا تحكي عليه، صير مثله. شلون احنا حلو. صير عجبك؟ مثله محمد. خلصني يمكن، مو خلصني. خلينا نختمها بفيديو تعبان. طبعا شباب، لهنا وصلنا لنهاية الحلقه. لا تنسون ال like وال share وال subscribe والتعليق الجميل حتى نشر المقطع يم جماعتكم، حتى شنو همينه يعجبه الفيديو احمد جوست ودائما يضيفني وياه وكذا. كل خرا، كل خرا، كل خرا، كل خرا. اطلع برا. تشلب بيه. تريد نلزقك بوحده؟ تشلب بيه، تشلب بيه. لا، شنو؟ مش اطلع برا، ما اكلب بيك. طبعا شباب، لهنا وصلنا لنهاية الحلقه. لا تنسون يا العفط، يا العفط. طبعا شباب، لهنا وصلنا لنهاية الحلقه. لا تنسون ال like وال share وال subscribe والتعليق الجميل حتى نستمر بالقناه. شنو هي؟ حتى bye bye.